الحزام تاعها شحال شباب، لكم حزامه متحوفه باش تلبسوه يعني في مناسباتكم، يعني اعراسكم، ولا اللي تبغي تلبس حاجة خفيفه. كاين اللي ما تبغيش تلبس حاجة ثقيله، alors ولا تلبسيه في نهاية سهره، في عرس ولا في عرضه، ولا يعني موديل بزاف شباب وتحفه. هذا يجيب les appliques حر، حجره حره. شوفوا هذا الموديل يجي معمر بالحر. صلاة شابه. موديل متحوف، خدمتها كاع بالحر البنات، ورشمته تهبل، رشمته simple. شوفوا الرشمه تاعها شحال شابه، روعه الصراحة، بزاف شباب. Alors هذا الموديل يلبس les tailles من M حتى double XL، وسعر هذا الموديل ده 780. 780 الف، من سلسلة ديامونتينا دريس المتواجدة في وهران، في بولفار ماسكارا، فوق السينما تاع الريكس، guichet تاع السينما تاع الريكس. المحل الثاني في الجزائر العاصمة، بازار طيبة، الطابق الأرضي. المحل الثالث في تلمسان، باب الجياد، مقابل la maison كوندور. والمحل الرابع في الجلفة، مقابل مسجد الرحمن. مرحبا بكم جميعا. زيدوا نشوفوا موديل اخر ونرجعوا.